Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la séquence 4. Lire, produire et jouer les péripéties de la pièce théâtrale. Séquence 4. Lire, produire et jouer les péripéties de la pièce théâtrale. Lecture. Identifier les péripéties dans la pièce des parents dans l'embarras. يعني مطلوب منا تحديد التقلبات والانعطافات في هذاك النص المسرحي des parents dans l'embarras. الآباء أو الوالدين في حرج. إذا غادي نشوفو j'observe et je comprends. J'observe et je comprends. J'observe et je lis le texte support puis je complète le tableau suivant. مطلوب منا أننا نقراو هاد الدعامة هادي باش نلقو هاد الجدول هذا. الديداسكالي عندنا جوج الأنواع interne و externe. Et je comprends. J'observe et je lis le texte support puis je complète le tableau suivant. عندنا لي ديداسكالي interne و externe. بالنسبة للinterne عندنا passe lui la rose. Va réveiller ton gros nounours. بالنسبة للإكسترن عندنا empressé راهم هاد العبارات اللي هما دايرين entre parenthèses un temps comptant ses sous dans son porte-monnaie. بالنسبة للبيرسوناج اللي عندنا le père. بالنسبة للبيرسوناج عندنا le père, la mère et le psychiatre الأم والأب وكذلك الطبيب النفسي. المكان le lieu عندنا le salon. moyen de communication الوسيلة ديال التواصل وهو الهاتف le téléphone. sujet de la communication الموضوع ديال التواصل عندنا هو أن les parents veulent prendre un rendez-vous chez le psychiatre. أن الأبوان بغاو ياخدوا واحد الرونديفو واحد الموعد من عند الطبيب النفسي على ود الابن ديالهم مارتن. souci des parents يعني اهتمامات الوالدين. leur fils Martin veut un vrai Ferrari يعني الابن تاعهم مارتن بغا واحد الفيراري اللي هي حقيقية. réponse de psychiatre. achetez-lui un modèle réduit. Et il leur demande de faire un chèque de remboursement. Et encore, il leur fixe un rendez-vous. هادو هما الأجوبة ديال الطبيب النفسي. l'hypothèse de lecture يعني الفرضيات ديال القراءة وهو أنه الفصل الثالث la scène de péripétie. فكانت عندنا la scène d'exposition la scène de nœud ودابا عندنا وصلنا لثالثا هي la scène de péripéties. ففي افتراضا حنا في الافتراض اللي غنحطو أنها la scène de péripétie ولكن غنتأكدوا بزاف المعايير من بعد. Je relève dans le texte les indices qui décrivent les traits de caractère des personnages. مطلوب منا أننا نستخرج من النص المؤشرات التي تصف سمات وكذلك مميزات الشخصيات. فعندنا هنايا ثلاثة ديال الشخصيات مارتن لي بارون اي لو بسيكياتر. بالنسبة لمارتن كي داير الشخصية ديالو يعني وهو واحد الشخص اللي هو عنيد اوبستيني شخص عنيد اوبستيني وكذلك متطلب عنده متطلبات تري اكزيجون. بالنسبه يعني هادو هما السمات ولا المميزات ديال مارتن وهو واحد الشخص عنيد وجد متطلب اوبستيني و تري اكزيجون. لي بارون كيفاش دايرين كذلك لي كاركتير ديالهم ولا الصفات ولا السمات نتاوعهم. بالنسبه لي بارون فهما مضطربين ومشوشين وكذلك عندهم هما أنهم فقراء. perturbés مضطربين confus مشوشين و démunis وهما أنهم فقراء. غادي نشوفوا صفات وكذلك السمات ديال الشخصية الأخيرة وهي لو بسيكياتر وهو الطبيب النفسي. لو بسيكياتر فغادي نشوفوا كذلك سمات والمميزات ديال الشخصية ديالو. فهو ماتيرياليست مادي وكذلك غير متفهم انكومبريونسيف يعني هو شخص مادي فقط عنده مع الماديات وهو انسان كذلك غير متفهم ما تفهمش الوضعيات ديال هذوك الابوين اللي هم فقراء ومشوشين من طرف الابن ديالهم كذلك اضطربت الحياه ديالهم بهذاك المطلب اللي طلب لهم مارتن. فهنا غادي نعاود لكم بعجاله هاد لي تري دو كاركتير. بالنسبه لي بيرسوناج عندنا obstiné, très exigeant. بالنسبة لي parents عندنا perturbé ou confus ou démunis. وبالنسبة le psychiatre عندنا matérialiste, incompréhensif. C. Je rappelle ce que les parents ont entrepris pour trouver une solution au problème qui l'oppose à Martha. يعني غادي نتذكر ما قام به الآباء أو الوالدان نتاع مارتن كحل بالنسبة لهذا البروبليم اللي خلق لهم مارتن. Les parents ont décidé d'adopter un psychiatre.
يعني الوالدين قرروا أنهم يلتجئوا لواحد طبيب نفسي. دي جو فيريفي ليبوتيز دو ليكتور، يعني نفيريفيها، نتحقق من هذيك الفرضية ديال القراءة. فالفرضية اللي كنا ديجا عطينا فهي صائبة. سي لا سين دو بيريبيسي، سي لا سين دو بيريبيسي. لا سين دو بيريبيسي هي لا سين اللي تجي مورا لا سين ديال لو نود، مباشرة موراها تكون عندنا لا سين دي بيريبيسي اللي تيكون فيها وقائع وأحداث أخرى كثيرة. إذن تتقلب لنا الموازين، فهنايا عندنا سي لا سين دي بيريبيسي. كونسين 1 je situe la scène en rappelant، يعني عندنا هنا تذكير la pièce de théâtre de laquelle est extrait، يعني منين مخوضة هاد la pièce de théâtre اللي شفنا. في la scène 4 عندنا هي ديال لو بيتي بوسي adaptation théâtrale de إيفان غوسي، هذا هو منين مخوضة ديال l'adaptation théâtrale de إيفان غوسي، وهذه اللي تتكلم عنا لا scène ديال لو بيتي بوسي. l'intention justifiée du bûcheron، لونتونسيون جيستيفي دي بيشرون يعني النيه ديال التبرير ديال الحطاب، النيه اللي برر بها الحطاب هذيك الفعله ديالو انه تخلى على الابناء ديالو في الغابه. لو بيشرون ا ديسيدي دابوندوني سي فيس دون لا فوري، هنايا فين كاين لا جوستيفيكاسيون en raison de l'extrême pauvreté et de manque de nourriture pour les nourrir. فهنا الحطاب شنو باش تعذر؟ يعني تعذر بانه الفقر وكذلك انه ما عندوش ما يوكل لهاد الوليدات هادو، يعني en raison de l'extrême pauvreté et du manque de nourriture، يعني ما كاينش الاكل ولا ما كاينش تغذيه pour les nourrir باش يوكلهم. Je précise la raison qui a poussé les petits poussés à s'aimer des cailloux le long du chemin، يعني غادي نعطي الغازون علاش هذاك لو بيتي بوسي بقى تيرمي هذوك لي كايو في الطريق. pour se revenir des chemins de retour à la maison، يعني باش يتذكر طريق الرجوع إلى المنزل. ou bien غنكتبو pour se rappeler، ou bien se rappeler le chemin de retour à la maison باش يتذكر لنا الطريق ديال الرجوع للمنزل نتاعو. 3 je compare l'attitude du père et de la mère des enfants، يعني غادي نقارن ما بين سلوكات أو المواقف ديال الأب والأم بالنسبة للأطفال ديالهم. La mère est heureuse، يعني الأم فرحانة بالرجوع ديال الوليدات من الغابة، يعني la mère est heureuse par le retour des enfants، الأم فرحانة بالرجوع ديال وليداتها من الغابة. Le père est surpris par ce retour، الأب مفاجئ بهذا الرجوع. 4 je précise si les enfants ont pu regagner leur maison، يعني غادي نحدد واش الوليدات توفقوا أنهم يرجعوا المنزل نتاعهم. وي. بالنسبه للسانكيام كيستيون جو ديغاج لا رياكسيون دي بيشرون، شنو هو كان رد الفعل ديال لو بيشرون من يرجعوا عنده الوليدات ديالو. لو بيشرون اي سوربري بار لو روتور دي سي فيس اي امبرسيوني بار لانتيليجونس دو بوتي بوسي، وكذلك انه مفاجئ من الذكاء ديال لو بوتي بوسي. فكان هذا هو رد الفعل ولا لا رياكسيون ديال لو بيشرون الحطاب حين ترجعوا وليداتو الخمسه. كان لا رياكسيون ديالو هو التفاجؤ بان وليداتو رجعوا، وكذلك كان مفاجئ ومبهور بالذكاء ديال لو بوتي بوسي. Sixième question. J'énumérerai les actions et les événements qui correspondent aux péripéties، يعني مطلوب منا اننا نرقموا الاحداث وكذلك الوقائع اللي كانوا في هاد المناسبه لهاد البيريبيسي. فكانوا عندنا 4 ديال الوقائع ولا 4 ديال الاحداث اللي كانوا. اول شيء كان عندنا لو بيتي بوسي سام لي كايو، كان تيرمي هذوك لي كايو باش يعقل على الطريق ديال الرجوع. Deuxième partie, retour des enfants. Troisième partie, l'attitude des parents. L'attitude des parents وهي الموقف ديال الوالدين. Quatrième partie, retour au nœud، يعني يرجعوا لهذاك المشكل أو العقدة اللي كانت في الأول وهي لا بوفرتي والمشاكل ديال الفقر. Septième question. Je justifie ma réponse. Tous ces événements se sont produits immédiatement après la scène du nœud. C'est alors la scène des péripéties. فجميع هاد الأحداث اللي ذكرناهم وقعوا مباشرة وراء المشكل. إذا تنسميوهم la scène des péripéties. فمني تتكون واحد الوقائع اللي تتوالي لنا
هذاك المشكل مباشرة فتتكون هي لا سين 3 وتنسميوها لا سين دي بيريبيسي. إذا غادي نشوفوا les autres questions. B. Dans la bibliothèque du collège ou sur l'internet, je cherche une courte pièce théâtrale. يعني إما في المكتبات ديال الكوليج أو بيان في الانترنت غادي نقوم ببحث على واحد البيس تياترال يكون قصير أو صغير. Et j'en délimite les parties correspondant à la scène d'exposition au nœud et aux péripéties. يعني وغادي نحدد فيه يعني هذيك لا سين ديكسبوزيسيون الاولى اللي تكون في سين 1 ونمشيو ثاني نديرو سين 2 اللي هي النود المشكل فين كاين عندنا اولا العقده اللي عندنا وننتقلوا باش نحدوا لي بيريبيسي. غادي نشوفوا لا كيسيون. Non, je n'ai pas aimé parce que je n'étais pas d'accord avec ce que le bûcheron a fait à ses enfants. La pauvreté n'est pas une raison qui lui permet de la priver de la chaleur et de l'entrainte des parents. بمعنى الشرح ديال هاد لابارتي هو انني ما مقتنعاش بما فعله الحطاب، لانه يعني اعتمد ان الفقر هو اللي خول ليه انه يتخلى على الوليدات ديالو، ولكن الفقر ما تيمنحلوش وما تيخولوش انه يتعدى ولا يتخلى على الوليدات ديالو ويحرمهم من كذلك من الحنان من الدفء ومن الحنان ديال الوالدين. La pauvreté n'est pas une raison qui lui permet de les priver de la chaleur et de l'étreinte des parents. بمعنى أن الفقر ما تيسمحليش أنه يحرمهم علاوة على أنهم محرومين وفقيرين غيزيد يحرمهم من الدفء والحنان ديال الوالدين. Langue et communication. Faire des hypothèses. بمعنى عمل فرضيات. J'observe et je comprends. Je lis les corpus et je dégage. بالنسبة l'acte de parole exprimer faire des hypothèses يعني تنعطيو فرضيات. Les moyens employés عندنا si plus présent l'imparfait ولا plus que parfait. بالنسبة les temps et les modes verbaux employés. بالنسبة la phrase numéro 1 عندنا si plus présent. Phrase numéro 2 عندنا si plus présent plus futur. Phrase numéro 3 عندنا si plus imparfait plus conditionnel. Phrase numéro 4 si plus que parfait plus conditionnel passé. Phrase 5 si plus que parfait plus conditionnel passé. فهاد لي فراز اللي تنتكلم عليهم هما اللي كاينين في لاباج 143. فهادو هما لي مود فيربو امبلويي، هادو هما لي طون ولي مود فيربو اللي استعملنا. J'observe et je comprends. J'observe la présentation du texte support et je complète le tableau. مطلوب منا اننا نعمروا ونملؤوا الجدول. بالنسبه لي ديداسكالي فهادي ما تكتبوهاش، هادي غير لو شابو. غادي نكتبوا ديداسكالي وغادي نمشيو هاد لي بوين روج هما اللي غادي نقلوا. غادي نبدا من اول ديداسكالي. عندنا لا scène commence dans les bois. Les 5 frères cherchent leur chemin. Ils se lamentent et pleurent tout sauf le petit poussé ne veut pas se laisser décourager. Le petit poussé aperçoit au loin une lumière. هذا بالنسبة أول ديداسكالي ولكن راه كبير. غادي نشوفو في لاباج 144. غادي نشوفو كذلك لا دوزيام ديداسكالي. عندنا ils se mettent en marche, ils arrivent devant la porte d'un château. هذه la deuxième didascalie. La troisième, ils frappent toc toc toc. La quatrième, la porte s'ouvre, une femme apparaît. Je répète, la porte s'ouvre, une femme apparaît. Le lieu, بالنسبة للمكان عندنا dans les bois لا فوري. فبالنسبه دون لي بوا الى بحثوا في الانترنت فراه هي نفسها لا فوري، اما تنقولوا لا فوري واما تنقولوا دون لي بوا. اكسيون دي فرير يعني شنو هي لي زاكسيون ديال لي فرير؟ وهي تصرفات ديال الاخوه. لي 5 فرير شيرش لور شومان ils se lamentent et pleurent. فهم تيقلبوا على الطريق ديالهم وهم يعني يندبون وخائفون. Action de petit poussé. تصرفات ديال لو بوتي بوسي. il ne veut pas se laisser décourager. ما تيحاول انه ما يخليهمش ياثروا عليه يعني ويبقى متشجع. l'hypothèse de lecture relative à la nature de la scène. فهنايا الفرضيه المقترحه وهي puisqu'il y a un prolongement dans la narration des événements et des faits intérieurs, on dit peut-être que c'est la scène des péripéties. إذا قلت لكم مادام كاين واحد التمديد وزيادة في الأحداث وكذلك في الوقائع فلربما وهي
la scène des péripéties. Passe B. Je compare les réactions du petit PC à celles de ses frères et je dégage leurs traits de caractère. يعني غادي نقارن ردود الفعل ديال البيتي بوسي مع الاخوان ديالو وكذلك نستخرج سمات ديال الشخصيات ديالهم. بالنسبه لو بيتي بوسي فهو بغاف كوراجو برو انتيليجون يعني وهو شجاع. كاملين هادو عندهم نفس الدلالات كوراجو شجاع برو وانتيليجون زياده على ذلك فهو ذكي. لي 5 فرير peureux خائفون سارت ترويار ديكوراجو هادو هما السمات ديال الاخوه خائفون ويندبون يعني كل العبارات اللي عندها علاقه بالخوف وهكا. اذا غادي نمروا للسي. سي je dégage le sens propre et le sens figuré du mot lumière. فمطلوب مني انني نعطي المعنى الحقيقي والمعنى المجازي ديال الكلمه lumière. فبالنسبه لو sens figuré وهو المعنى المجازي le mot lumière tout ce qui éclaire l'esprit. l'intelligence تزيد لنا كذلك على الذكاء وهنايا المجاز على من على l'intelligence du petit poussé. اذا غادي نمروا للسونس بروبر. لو سونس بروبر وهو المعنى الحقيقي. le mot lumière désigne tout ce qui rend les choses visibles qu'il éclaire يعني كل حاجه اللي تتخلي الاشياء واضحه ويعني مضويه ومنوره. je retiens les péripéties sont des événements ou des indices imprévus qui interviennent dans le déroulement d'une action marquant un changement. فهنا عطونا التعريف ديال لي بيريبيتي وهي التقلبات والانعطافات وهي أحداث كذلك أو أدلة غير متوقعة تحدث في سياق إجراء ما بمناسبة واحد التغيير. فهنا عندنا leur but étant de maintenir l'intérêt et le suspense. فالهدف ديالو هو الحفاظ على الاهتمام وعنصر التشويق. Attente angoissée de ce qui va se passer chez le lecteur ou bien le spectateur. فعلى أمل ولا بهدف يعني يشوفوا على أمل انتظار ما سيحدث للقارئ أو للمشاهد. فهذا هو التعريف ديال لي بيريبيتي. غادي نمروا باش نشوفوا جو ميكزيرس. Je m'exerce. Je relis la pièce intitulée Le Petit Malade, voir lecture 2 de la séquence 1. Et je précise la partie relative aux péripéties et leur fonctionnement dans les déroulements de l'intrigue. بالنسبة لهاد la question هادي غنخليوها autre vidéo. غادي نشوفوا B. J'imagine la suite des péripéties à partir des éléments suivants. فبالنسبه لهذا السؤال هذا فموالي لهذا النص هذا ديال لاباج 144. فهادشي علاش غنخدموا بي ما غاديش نخدموا فمطلوب منا يعني ايماجين لا سويت دي بيريبيسي. فمطلوب منكم انكم تخيلوا تكمله ديال هاد البيريبيسي في هاد لاباج هادي في هاد لاكت اللي عندنا دي زيليمون ونتخيلوا الاحداث ديال هاد لاسان هادي ولكن عطونا شي نقاط اللي نتبعوها. عندنا لاريفي سودان دو لورغ غادي يجي هذاك لورغ يعني في واحد بغتة ولا فجأة. رياكسيون دي بوتي بوسي اي دو سي فرير مطلوب منا كذلك نحدو هذاك ردود الفعل ديال لو بوتي بوسي والاخوه ديالو. لا رياكسيون دو لا فام دو لورغ وكذلك مطلوب منا اننا ندرجو ردود الفعل ديال الزوجه ديال لورغ ديال الذئب. اذا هنا غادي نعطيكم واحد النموذج على هاد التتمه ديال البيريبيسي اللي شفنا. فسودان لا بورت افرابي يعني فجأة الباب يدق. عندنا لا فام دو لورغ الزوجه ديال لورغ كونفيوز مضطربه. بونسوار مون شيري. لورغ بونسوار جي تري فان دون موا ا مونجي يعني انا جد جائع اعطيني الاكل. لا فام دو لورغ elle est prêt à table إنه جاهز على المائدة. لورغ où sont mes filles appelle-les pour le dîner يعني أين هما بناتي ناديهم من أجل أنهم يتعشوا معه. La femme de l'orgue elles ont mangé et se sont endormis يعني راهم تشاو وراهم نسوا. فعندنا هنايا واحد ديداسكالي. Ce sont la chair fraîche dit-il en flairant
à droite et à gauche. Puis il va à droite vers le lit et il dira les 5 frères un à un. فلوغ تكلم مع الزوجة ديالو تيقول لها بلي راه تتفوح منها رائحة اللحم الطازج. فهو ناض باش يقلب يمينا ويسارا حتى وصل لتحت السرير وجبد يعني 5 ديال الوليدات واحد مورا واحد. عندنا هنايا لوغ وي مون غران مارتو. فطلب من الزوجة ديالو انها تجيب ليه لو مارتو هو هذاك الشاكوش ولا هذيك المقدة اللي هي كبيرة. لا فام دو لوغ الابروش وهي تتقرب لعنده. Que veux-tu faire alors qu'il est? N'auras-tu pas assez de temps demain? Et puis tu as encore tellement de viande. فهي تتقرب لعنده وتتكلم معاه قالت ليه فاليوم بشال عليك الحال وزيادة على ذلك راه مازال كاين اللحم اللي غادي تاكل. لوغ داكور ادوما يعني وافقها في الكلام ديالها وقال لها واخا غادي نصبر عليهم حتى الغدا يعني باش يقتلهم. لا فام دو لوغ venez avec moi dans la chambre de mes 5 filles. يعني عيطات على لي بيتي فخير ديال لو بيتي بوسي وداتهم لواحد الشومبر ديال البنات ديالها. فغادي نعاود معكم هاد لابارتي اللي حيت ما كانتش واضحه. عندنا هنايا لوغ وي مون غران مورتو تيقلب على المقده ديالو الكبيره. لا فام دو لوغ à l'approche وهي تقترب. que veux-tu faire alors qu'il est? n'auras-tu pas assez de temps demain يعني ما باقيش ليك بزاف ديال الوقت خليها حتى الغدا. et puis tu as encore tellement de viande يعني مازال عندك اللحم غير باش ما يقتلش الوليدات. لوغ داكور à demain يعني وافقها في الرأي وخلاهم حتى الغد. la femme de l'orgue venez avec moi تتكلم مع الوليدات venez avec moi dans la chambre de mes 5 filles. اجيو معايا الغرفة ديال بنياتي ب5. Les frères, merci beaucoup madame. شكرا جزيلا سيدتي. Le petit Pucet avait remarqué que les filles de l'orgue portaient toutes en couronne d'or sur la tête. Cela donnait une idée. يعني هنا واحد يداسكالي ان لو بوتي بوسي لاحظ بان هادوك البنيات ديال لورغ كلهم عندهم قرينات من الذهب فوق الرؤوس ديالهم. هاد الفكره فهاد الشيء مني شافهم هادوك الخمسه البنيات عندهم قرونات ديال الذهب وهكا فجاتو واحد الفكره شنو هي؟ لو بوتي بوسي écoutez mes frères يعني جمع الاخوات ديالو وبدا يتكلم معاهم. écoutez mes frères l'orgue peut toujours changer d'avis. قال لهم l'orgue يعني ممكن انه يبدل الراي ديالو et décider de nous manger ويقرر انه ياكلنا بالليل. اذا شنو قرر انه يدير؟ فهو فهذاك لو بوتي بوسي قرر انه يبدلوا هذوك لي بوني ديالهم 5 الوليدات هو وخوتو مع هذوك الكرونا ديال les petites filles ديال l'orgue. Il s'y leva et prit les bonnies de ses frères, qu'il va tout doucement mettre sur la tête des filles de l'ogresse, après leur avoir retiré leur couronne. شنو دار؟ فلو بيتي بوسي ناض وبدل لي بوني ديال خوتو وديالو مع البنيات ديال لوغريس يعني هذيك الزوجه ديال لورغ. يعني باش حتى لجا هذاك لورغ في الليل وبغى يقتل ما يقتلهمش وما غادي يقتل البنيات ديالو وهذا اللي غادي يوقع في الاحداث المواليه. اذا هادو هما الاحداث اللي كانوا في هذا البيريبيسي اللي حاولت انني نديرهم لكم. نتمنى انني توفقت ونكون شرحت لكم جيدا هاد لابارتي وهذا النموذج اللي عطيتكم بالتوفيق للجميع. لا تنسوا ابنائي الاعزاء انكم تكونوا كرماء وكذلك تفاعلوا مع هاد لي فيديو اللي تنزل. بالتوفيق للجميع. Il se leva et prit les bonnies de ses frères qu'il va tout doucement mettre sur la tête des filles de l'ogresse, après leur avoir retiré leur couronne. Longue communication situe une action par rapport à une autre يعني تحديد واحد الحدث بالنسبة لحدث آخر. فغادي نعتمدوا على هاد السيبور هذا ولا على هاد الدعامة هادي باش نشرحوا هذا الدرس هذا. La femme de l'ogre entrez donc, mon mari n'est pas encore revenu dans la chasse, mais dès qu'il sera là, pas un bruit et cachez-vous sous le buffet. فهنايا عندنا la femme de l'ogre يعني هنايا الزوجة ديال الغول تتكلم. entrez فتسمح لهذوك الوليدات انهم يدخلوا الوليدات ديال الحطاب انهم يدخلوا مادام الزوج ديالها مازال كاين
في الصيد، ولكن طلبت منهم دي كو الوقت اللي يكون الزوج ديالي لا هنا با ان بروي لا ضجيج اي كاشيفو سو لو بوفي، وتطلب منهم كذلك انهم يختبئوا اسفل من لو بوفي. فغادي نشوفوا كذلك جمله ثانيه لو بروفيسور او زيليف، الاستاذ التلاميذ ديالو رونجي فو زافير افون دو سورتير، يعني جمعوا الادوات ديالكم قبل ما تخرجوا. La phrase numéro 3. Après avoir fait ces exercices, il regarde la télévision. فعندنا هنايا لا phrase numéro 3 يعني بعد القيام بتمارينه يشاهد التلفاز. 4. Ahmed à Karim. Pendant que je fais les exercices, tu chantes à tue-tête. 3. Après avoir fait ces exercices, il regarde la télévision. فعندنا إلا لاحظتوا أن عندنا deux actions، جوج ديال الوقائع اللي تيوقعوا في شاك فراز اللي عندنا. اول حاجه عندنا هنايا لا فام طلبت منهم الوقت اللي يجي الزوج ديالها انهم خصهم ما يديروش الضجيج، وكذلك يتخشاو تحت من اسفل من لو بوفي. في لا فراز نيميرو 2 لو بروفيسور او زيليف، هنا الطلب ديال لو بروفيسور او زيليف رونجي فو زافير افون دو سورتير، يعني تجمعوا الادوات وعاد باش كاين الفعل ديال انهم يخرجوا. Après avoir fait ces exercices, il regarde la télévision. دائما تلاحظوا انهم كاينين واحد جوج ديال الجمل ولا كاينين جوج ديال الوقائع، اما وحده تتسبق وحده واما وحده تتوالي وحده اخرى واما تيوقعوا في نفس الوقت. اذا غادي نشوفوا اخر جمله اللي عندنا هنايا 4. Ahmed à Karim. Pendant que je fais les exercices, tu chantes à tue-tête. يعني الوقت اللي نكون au moment ولا pendant que عندما غادي نكون انا نخرج في ليزيكزارسيس انت غتكون تتلعب براسك ولا تتشطح براسك. اذا هنايا الشرح ديال هاد السيبور هذا فشرحنا الجمل شنو تيعني، ولكن الهدف منهم فغادي نخليو حتى نشوفوا j'observe et je comprends. عندنا je lis le corpus et je remplis ces tableaux. هذا هو الكوربوس، مطلوب منا اننا نقراوه جيدا باش نملؤوا هذا الجدول هذا. عندنا لي زينونسي، عندنا 4 énoncés 1 2 3 et 4. عندنا 4 énoncés action décrite، يعني les actions décrites وهم الإجراءات الموصوفة. conjonction employée الأدوات الربط، les valeurs هما القيم. إذا مطلوب منا أننا نحدهم انطلاقا من هاد لي كوربوس اللي عندنا وهاد لي 4 énoncés اللي عندنا. فإلا لاحظتوا بالشرح لهاد ديال هاد شاك énoncé فعندنا تتكون مناش من دو ديال لي زاكسيون، من جوج ديال الاحداث ولا جوج ديال الوقائع اللي تيربطوهم وسائل ولا ادوات. فهاد الادوات هادو هما اللي تنسميهم لي كونجونكسيون. اذا الملاحظ في هذا الكوربوس هذا اللي عندنا ان كل جمله تتكون لنا من جوج ديال لي زاكسيون، وكل اكسيون مع اخرى تيتجمعوا بواحد الوسائل ولا بواحد الادوات. هذوك الادوات تنسميهم لي كونجونكسيون اللي هما الادوات المستعملين ولا ادوات الربط. فكل جمله عندها يعني اما وحده تسبق الاخرى ولا وحده تسبق الاخرى في الاحداث، وبيان تيكونوا قد في هذوك الاحداث. الا كانت وحده سابقه الاخرى شنو تسميوها؟ عندنا هنايا لا بروميير فراز Entrez donc, mon mari n'est pas encore revenu de la chasse. Mais dès que عندنا هاد الجملة هادي، ولكن يعني dès que il sera là كاين واحد الشرط dès que مني الزوج ديالي يكون في هنا وصل pas un bruit et cachez-vous sous le buffet، يعني مباشرة أنه يكون هنا، فمطلوب منكم أنكم ما يكونش الضجيج وتخبوا تحت البيفي. فهنا اذا اش غادي نسميو هاد الفالور ديالها؟ غنسميوها بوستيريوريتي. كاينه واحد لا بوستيريوريتي من تيكون واحد الشرط خاصو يتحقق، انه فوا يكون الزوج خاصكم تسكتوا، يعني ما يكونش البروي وخاصكم تخبوا تحت البيفي. غادي نشوفوا لا دوزيام phrase. عندنا لو بروفيسور aux élèves rangez vos affaires avant de sortir. فغادي نرجع لا بروميير فراز بالنسبه لينونسي نيميرو 1. فعندنا لاكسيون ديكريت هي il sera là الاولى، وبالنسبه للثانيه pas un bruit et cachez-vous sous le buffet. وبالنسبه للكونجكسيون امبلوي عندنا هما هادو تيكونوا مكتوبين اون غرا وتيكونوا واضحين في كل جمله، هما دي كي ولا دي كو. غادي نشوفوا الفالور وهي البوستيريوريتي.
postériorité. نمروا la deuxième énoncé وهي le professeur aux élèves. الأستاذ يتكلم على les élèves. Rangez vos affaires avant de sortir. يعني جمل الأدوات قبل ما تخرجوا. فهنا كذلك كاينين واحد جوج ديال الوقائع أنا مطلوب أنهم يتجمعوا الأدوات قبل الخروج. شنو غادي نسميوها؟ انتيريوريتي. هاد لا فالور هادي تنسميوها لانتيريوريتي. بالنسبه للكونجونكسيون الوسيله اللي مستعملين هي افون دو. لاحظوا ان دو الوقت اللي تكون عندنا دو دائما لو فيرب اللي تيكون موراها تيبقى الانفينيتيف فما تيتبدلش. ففوزي اتونسيون لهاد النقطه هادي دائما متى تستعملوا افون دو من ورا دو تيبقى هذاك لو فيرب نون كونجيغي تيبقى الانفينيتيف. اذا غادي نمروا ماشي بحال الا كانت كو ماشي هو الا كانت دو الا كانت كو تتكونجيغا ولكن الا كان دو تيبقى هذاك لو فيرب الانفينيتيف. اذا غادي نمروا لا تروازيام فراز باش نحدوا فيها كذلك هاد لي نونسي نيميرو 3. بالنسبه لاكسيون ديكري عندنا هي il fait ses exercices il regarde la télévision. عندنا fait ses exercices il regarde la télévision. ها الاولى وها الثانيه ها لاكسيون الاولى ها لاكسيون الثانيه. بالنسبه للكونجونكسيون امبلويي هي كذلك هذه اللي بالكرا اللي هي مكتوبه واضحه بالكرا هي ابري افوار هي الكونجونكسيون امبلويي. بالنسبه لا فالور هي البوستيريوريتي. دائما واحد الحدث سبق الاخر وعندنا في الثاني توخر عليه. نشوفوا لا ديرنيير énoncé. عندنا احمد كريم. Pendant que je fais les exercices, tu chantes à tue-tête. عندنا deux actions كذلك. Je fais les exercices, tu chantes à tue-tête. أنا تندير l'exercice وأنت تتشطح براسك en même temps. يعني pendant que خلال ولا أثناء ما أنا تندير في l'exercice أنت تتشطح براسك ولا تترقص براسك. إذا عندنا هنا واحد deux actions qui se passent en même temps. واحد جوج ديال الأحداث اللي تيوقعوا في نفس الوقت. بالنسبه لا سيميتانيتي شنو تتسمى؟ وهي واحد جوج ديال الاحداث اللي تيوقعوا لينا او ميم طون في نفس الوقت وتنعبروا عليهم بواحد العبارات. عندنا بوندون كاينه سيمولتانيمون وعندنا كذلك عبارات اخرين ان شاء الله غادي ندرجهم لكم في هذا الفيديو. اذا غادي نمروا الاجابه مكتوبه. j'observe et je comprends. l'énoncé 1 اللي عندنا action d'écrit il sera là. وعندنا ثاني حدث pas un bruit et cachez-vous sur le buffet. عندنا جوج ديال الاحداث. لي كونجونكسيون امبلويي الكونجونكسيون امبلويي اللي تستعملت هنايا الاداه المستعمله باش غادي نثبتوا هاد لي زاكسيون ونربطوا ما بيناتهم. عندنا دي كو لا فالور القيمه ديالهم هي بوستيريوريتي. غادي نمروا لا دوزيام فراز لي زاكسيون ديكري. عندنا رونجي فوز افير وعندنا كذلك سورتير. إذا الكونجونكسيون امبلويي عندنا هنايا افون دو قبل ان. افون دو قبل ان يعني قبل ما تخرج جمع لي زافير ديالك. يعني عندنا سورتير هو اخر شيء ولكن رونجي فو زافير افون دو سورتير. لا فالور انتيريوريتي. فلاحظوا اننا بالنسبه عندنا لي كونجونكسيون امبلويي تنستعملوا هاد الوسائل هادو. القيم اللي تيكون عندنا ثلاثه ديال القيم اللي تنستعملوهم في هاد الدرس هذا اما بوستيريوريتي واما انتيريوريتي واما سيمولتانيتي. بالنسبه للسيمولتانيتي هما واحد جوج د الاحداث اللي تيوقعوا لنا في ميم طون او ميم طون. يعني انا تنتكلم وانا تنكتب انا تنطبخ وانا تنغني. يعني كاينين شي حويجات اللي تيوقعوا او ميم طون. يعني الوقت اللي انايا تندير شي حاجه واحد الشخص اخر تيدير حتى هو نفس الحاجه ولا حنا انا تنقوم بجوج الحوايج او ميم طون تنكتب وتنتكلم. اذا غادي نمروا لا تروازيام فراز. بالنسبه للتروازيام فراز عندنا اكسيون ديكري في دي زيكزارسيس اول حدث ولا اول اكسيون والدوزيام اكسيون عندنا il regarde la télévision. فبالنسبه للكونجونكسيون امبلويي وهي après avoir بعد ان يعني نكمل سميتو لي زيكزارسيس غادي نكون تنتفرج في التلفازه. الفالور بوستيريوريتي. 4 je fais les exercices tu chantes à tue-tête. يعني اثناء ما انا تندير لي زيكزارسيس انت رقص براسك. pendant que وهي اثناء او لا خلال. الفالور سيمولتانيتي. عاوتاني نشرح لكم سيمولتانيتي وهي دو زاكسيون اللي تيوقعوا او ميم طون
واحد الفعل ولا واحد الافعال اللي تيوقعوا في نفس الوقت. je m'exerce اتمرن. Je complète les phrases suivantes par la conjonction qui convient. Pour la correction, je m'exerce, je complète les phrases par les conjonctions qui conviennent. Les conjonctions, les chiffres, اللي قلنا في الدرس عندنا dès que, avant de, après avoir, pendant que. ولاني كاينين يعني autre conjonction. غادي نحاول ندرجهم لكم تعرفوا عليهم ان شاء الله تعالى. تيتا, nous devons finir nos devoirs avant de sortir. يعني خصنا نكملوا الواجب ديالنا قبل ما نخرجوا. Nous devons finir nos devoirs avant de sortir. Petite B, tu comprendras cette histoire dès que عندما tu seras grand. يعني غادي تفهم هاد القصة ملي غادي تصير كبير. C, puisque tu t'es bien entraîné, tu pourras jouer le prochain match de football. هنا postériorité استعملنا puisque. D, révise tes leçons avant de te présenter à l'examen. يعني راجع الدروس ديالك قبل ما تقدم الامتحان. E, les invités sont arrivés en même temps. Notre départ en voyage. Simultanéité, juge de l'ahdath ou la juge des actions qui se passent en même temps. F, la maman regarde la télé. Simultanément, le père lave la voiture. La maman regarde la télé. Simultanément, le père lave la voiture. هنا مطلوب منا اننا نستعملوا simultanéité ونستعمل لكم simultanément اللي تيدخل فاش في simultanéité. B, à partir des actions proposées, je construis des phrases où j'exprime le rapport qui me semble le plus approprié. إذن شرح ديال هاد الفراز هادي à partir des actions proposées انطلاقا من هاد les actions اللي معطينا A B C D. يعني je construis des phrases مطلوب مني انني ننشئ جمل où j'exprime le rapport qui me semble le plus approprié. يعني نستعمل هادوك لي كونجونكسيون باش يوليو عندنا في جمله واحده. Tita. B, à partir des actions proposées, je construis des phrases où j'exprime le rapport qui me semble le plus approprié. إذن غادي نمروا. Tita, ranger ma maison, arrivée des invités. يعني نقاد المنزل هنا غادي الضيوف غادي يجيو. Je range ma maison avant l'arrivée des invités. Je range ma maison avant l'arrivée des invités. Passe à la deuxième phrase. B, prendre une décision, réfléchir. Tu réfléchiras avant de prendre une décision. يعني خصك تفكر قبل ما تاخذ واحد القرار. نمروا ل C. C, se concerter avec les parents, voyager avec des amis. Tu te concertes avec tes parents chaque fois que tu voyages avec tes amis. فهنا غادي تستشير من الوالدين تاعك في كل مرة غادي تسافر فيها مع الأصدقاء. D, acheter une voiture. D, acheter une voiture, avoir de l'argent. Tu achèteras une voiture pendant que tu iras de l'argent. D, acheter une voiture, avoir de l'argent. فالجواب ديال هذه الجملة هذه وهي tu achèteras une voiture pendant que tu iras de l'argent. Tu achèteras une voiture pendant que tu iras de l'argent. Je répète, tu achèteras une voiture pendant que tu iras de l'argent. إذن هادو هما الجمل اللي عندنا. فباقي لي إلا أنا نعطيكم واحد الأمثلة أخرين ديال لي كونجونكسيون اللي غادي تستعملوا في إلا تعطى لكم شي فراغ. إذن غادي نمروا باش ننزل لكم جميع هادوك لي كونجونكسيون اللي يقدروا يساعدوكم. فعطيتكم هنايا لا سيمultanéité, l'intériorité و البوستيريوريتي. لا سيمultanéité وهما واحد جوج ديال لي زاكسيون او بلس اللي تنستعملوهم فاش في نفس الوقت. كذلك l'intériorité كذلك دو زاكسيون كي سو باس يعني وحده توقع قبل الاخرى وحده توقع قبل الاخرى. بوستيريوريتي شي وحده توقع من بعد الاخرى. فهما دائما تيكونوا احداث ولكن اما وحده تتسبق واما وحده تتوخر واما تيوقعوا في نفس الوقت. ملي تيسبقوا لينا هذوك الاحداث في نفس الوقت نسميهم لا سيمultanéité
علاش؟ حيت تيوقعوا لينا في نفس الوقت. مني تيكون هذاك الحدث الاول قبل الحدث الثاني فتنسميوها انتيريوريتي، ومن تيكون الحدث الاول من بعد الحدث الثاني تنسميوها بوستيريوريتي. بالنسبه الى سيميتانيتي باش غادي نستعملوا هذوك لي كونجونكسيون بحال اش عندنا بوندون كو، او ميم طون كو، نستعملوا او ميم طون كو ولا بوندون، او بيان كذلك او ميم مومون يعني ولا سيميلتانيومون. فهادو كلهم تعابير اللي تنستعملوهم فاش في لا سيميلتانيتي. بالنسبه لانتيريوريتي عندنا افون دو، افون دو بلس واحد الفيرب، وهذاك الفيرب تيكون ان انفينيتيف ما تيكونش مصرف. تنخليو دائما فدي اتونسيون لهاد النقطه انه تيكون عندنا هنايا بليس واحد الفيرب اللي تيكون ان انفينيتيف ما تيتصرفش. غادي نمروا نشوفوا البوستيريوريتي. اذا عندنا دي كو، après avoir, lorsque, puisque, avant que, parce que, au cas où, depuis que, chaque fois que, aussitôt que, comme, d'ici à ce. فهادو كلهم دي كونجونكسيون اللي تنستعملوهم في البوستيريوريتي، وتنستعملوهم دائما من تيكون عندنا واحد الحدث قبل بعد تيوقع من بعد الاخر. هنايا تنستعملوا لانتيريوريتي افون دو، وهذا هو الاكثر استعمالا تيكون فاش في لانتيريوريتي. بالنسبه للسيميلتانيتي كذلك بوندون كو، اون ميم طون كو، او ميم مومون، بوندون ولا سيميلتانيومون. فهادو اون بغاف هادو هما الكونكلوزيون ديال هذا الدرس، وضروري انكم تركزوا عليهم حيت غادي يعاونوكم في ملء الفراغات وتعطى لكم واحد اكزرسيس فاش في الامتحان.